أهلا بيكو. معاكم محمود مجدي، والنهاردة إن شاء الله هنتعلم إزاي نعمل كويز بلغة البايثون. طبعا كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الأضحى الشريف. هنفتح الشيل بتاعتنا اللي هنكتب فيها الكويز وهنبدأ. أول حاجة محتاجين نعمل define للفانكشن بتاعتنا، هنسميها my function بالشكل ده. وبعد كده السؤال في البايثون بيبقى اسمه input. بنعمل input، ده معنى كده ان احنا بنسأل سؤال. يبقى اول حاجة هنعمل define برضو، هنحدد السكور بتاعنا هنخليه 0. واول سؤال هنسميه x، يبقى x تساوي input، ونفتح القوس ونكتب اول سؤال. مثلا نخليه is Python easy to learn، ونقفل القوس. يبقى اول ميثود بتاعتنا الانبوت، ودي بتعمل سؤال. ونعمل سؤال تاني واي نسميه مثلا input، ونعمل سؤال تاني نخليه مثلا بايثون واخر سؤال هنسميه زد. احنا عملنا كده الثلاث اسئله اكس وواي وزد. input كده احنا عملنا ثلاث اسئله عشان الكويز بتاعنا. تمام، كويس جدا. دلوقتي محتاجين نحدد الأسئلة الإجابات، نحدد الإجابات الصح. فهنستخدم كده دور if x تساوي أول سؤال is Python easy to learn، طبعا الإجابة yes. فهنحدد yes كلها نورمال. طبعا احنا مش هنستخدم irregular expressions دلوقتي. irregular expressions لو محدش يعرفها، دي الخاصة ان انت ممكن تكتب الإجابة، تكتب إجابة واحدة بس وتبقى كلها يعني تبقى كلها حروف سمول. ولو حد دخل الحروف بقى كابيتال او حرف منهم كابيتال، بتبقى هي نفس الإجابة. انما احنا طبعا مش هنستخدمها دلوقتي. هنختار نكتب الإجابة بكل أشكالها. فكتبنا أول مرة يس كلها سمول، تاني مرة يس أول حرف كابيتال، تالت مرة نخليها كلها كابيتال، بحيث ان هو لما حد يجاوب على السؤال واستخدم كابيتال ما يطلع لناش، ما يتجاهلش النقطة دي ويعتبرها ان هي إلس وما يزودش على السكور. حلو جدا. فيبقى احنا كده حددنا ان اول سؤال يس. ايه اللي هيحصل لو الاكس تساوي يس؟ السكور هيزيد واحد. حلو جدا. نيجي لتاني سؤال اللي هو واي. اف واي، لا، نحدد برضو else لو هو ما طلعش يس، اي حاجة غير يس، يبقى السكور زائد او يساوي زيرو. if نيجي بقى على السؤال التاني if y تساوي، تاني سؤال is Python front end language، هو البايثون لغة للواجهة بتاعة المواقع؟ لا، البايثون باك اند language. يبقى نخليها نو، اول مرة كلها سمول. or، طبعا or دي عشان يا ده يا ده. تاني مرة اول حرفين كابيتال، واخر مرة اول حرف بس هو اللي كابيتال. تمام. ونزود هنا السكور زائد او يساوي واحد. لو الإجابة نو، السكور يزيد أو يساوي واحد. else السكور بتاعنا زائد أو يساوي زيرو. آخر سؤال وهو الزد. لو زد بيقول لنا if is Python same as HTML، طبعا الإجابة لأ. يبقى زد تساوي نو or زد نو كلها كابيتال or ان بس هي اللي كابيتال. لو زد نو نخلي السكور زائد أو يساوي واحد. وإلس لو أي حاجة غير كده، دخل أي إجابة غير كده، سكور زائد أو يساوي زيرو. ونيجي هنا بقى نعمل
في الاخر الفانكشن بتاعتنا برنت للمعادلة بتاعة السكور. نعمل الرسالة، نحط الرسالة هتظهر اول ما تخلص السكور بتاعك. اول ما تخلص الاختبار يظهر له رسالة، مثلا نخليها congrats you got، ونعمل مسافة زائد سكور عشان يحط له هنا السكور وقبليه الرسالة بتاعتنا، ونعمل رسالة تانية برضو at this quiz، وهنقفل. يبقى كده احنا حددنا الكويز بتاعنا، عملنا الفانكشن، وبعد كده حددنا السكور يساوي صفر، واول حاجة اكس بتساوي انبوت اول سؤال، وواي بتساوي انبوت برضو تاني سؤال، وزد بتساوي انبوت تالت سؤال. وعملنا في اجابة اول سؤال لو اكس بتساوي يس او يس اور يس الحروف كابيتال هنزود السكور واحد، else هيبقى السكور زيرو. تمام. ونيجي وفي الاخر خالص عملنا برنت للرسالة اللي هتطلع لنا اول ما نخلص الكويز، وحطينا فيها يزود لي رسالتين، وزودنا عليهم السكور اللي هيجيبه المستخدم. نيجي بقى نبدأ الكويز، نعمل كل الفانكشن بتاعتنا بالشكل ده. اول سؤال is Python easy to learn؟ yes، كتبناها هنا small. طيب is Python front end؟ no. is Python same as HTML؟ برضو no. طيب طلع لنا كده ايرور، تعالوا كويس ان هو طلع لنا الايرور عملي. هو بيقول لنا ان ما ينفعش ندمج الانتجر مع الرسالة. حلو جدا. طيب ازاي نحل الايرور ده؟ طبعا كويس جدا طلع لنا الايرور ده، نحله بكل سهولة. احنا دلوقتي السكور عبارة عن رقم، فهو بيقول لنا ما ينفعش ادمج السترنج مع الرقم. فازاي نحل المشكلة؟ بكل بساطة نحول الرقم ده لسترنج، نعمل str سكور عشان ندمجه مع الرسالة بتاعتنا بس، ونعمل كل الفانكشن بتاعتنا بالشكل ده yes no no. congrats you got 3 at this quiz. شكرا ليكم، ويا رب ان شاء الله نكون استفدنا النهاردة من الكويز ده.